شيب القلب حبينا، يعني ايش صار؟ سنين عمر المضن مو اخر المشوار. الشيب شيب القلب حبينا، يعني ايش صار؟ سنين عمر المضن مو اخر المشوار. الابيض بالراس ما يعني عمر الناس. ظهر النخل ينحني بس القلب جمار. خوف القلب على العين، خوف القلب على العين لبسها نظارة ما ضعف فيها النظر بس تفضح أسراره. عنك إذا أنسئل أحتار حيرة الطفل، وروحي جمر تشتعل، تزعل تحب وتغار. بالشيب حافظها حسين. بالشيب ما مبتلي ولا روح همها العطش، وياك اذا اختلي ارجع لل14. بالشيب ما مبتلي ولا روح همها العطش، وياك اذا التقي ارجع لل14. واذا رجفت الايدين واذا تعبت الرجلين، هذا الزمان الصعب شيبنا واحنا صغار. وظهر النخل ينحني بس القلب جمال.